الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب آمين. أحييكم بتحية آل الجنة في الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله سلامتا والرجنة إردي بنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى رب سبحانه وتعالى قيا في لتما تعالى قد خناني سنقي. الحمد لله رب العالمين. رب فارفن دوبا ردي بي. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وره جي ثاني مرتر راكي بلمتانا فيدس رب نواتايس. آمين يا رب آمين. وجي يو نمر راكي بلمتر رغاري دا يوسر راجالتمتي دنيا في آخرت فرماتا قد رب راتر كتو بليين كي يخي سلاما. وره جي ثاني راكي بلمتر رب نواتايس دوبا. رب نواتايس دوبا. أكنا يچا رب سبحانه وتعالى حيث يقول وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. يا محمد صلى الله عليه وسلم، يا رسول يا جالتما في لتما أمة خيخنا يا دچيس قرآن في حديثة قولي في جير رب سبحانه وتعالى. قرآن حديثة خلين التيمة انقدان التيمة الران التيمة جيني. قرآن حديثة اتهمي قلبي ربي في قياك عامات عمانتني فيدو قرآن حديثة وبليين كي يخي سلاما. ورى قرآن حديثة قدت ربي نواتايس وبليين كي يخي سلاما. ربي سناتايس ورى قرآن حديثة ربي نسان قدت ربي نواتايس. أكنا يچا وني اللبوت يا في تيتف دامو بربادو الرانتنا آثار الذنوب والمعاصي. أستا دلين تنيد ماسيان دلين دلينو دلين الكني قيا دلقنتون دلين تن أستا إسين كبدوان جو بليين كي يخي سلاما. ملتو إسين نما في دچي سميرت يرغم سيفتو. ملتو دلين تن نمرت يرغم سيفتو بليين. خسارة إسين دنيا آخرت سے خسارتو وانجو ولله الله. انتاتي میں قلبي تفرطنگا قلبي تفرطنا میں إنشاءالله وروان دقيق فجدم ربي سناتايس دعائي ستقونا خيسا. سنيف بليان كي يا إسلاما وني قدون دنيا آخرة نما خسارو وبليان كي يا إسلاما يا ربي نجانو باسه ملي وني قدون دنيا آخرة نما خسارو تكيني نما في بيرت فيدو. والله بالله تعالى والله بالله تالله دلي ملي هنجرتو بلي سخي يا بلي تدي وني نما تكيس دنيا آخرتي وني خسارة خيس سمود وني خسارة نما مودي أرانتنا أكسمي في دجي نمني غوغوتاسي سه سببا دلي تو بليين كي يا إسلاما. سببا ما سيادة لقم جرتو دي دوبا سنيف نمني أرانتنا الراديبون أنا في أترتي دركما دوبا. رب سبحانه وتعالى ظهر الفساد في البر والبحر وبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. يا رب سبحانه جل في علاه ظهر الفساد في البر والبحر. والله بدين الملا ماذا لقطن دچي في بحارة خنهون ده خيزتي بدين الملا ماذا لقو دچي في سمي جدو بحر خراهون ده بل يسدي جرتي ده بدين من الملا ماذا لقو وبما كسبت أيديكم سب وما هرك خيزن ده ليده بدوما الملا ماذا لقيني أرانتنا كاتي روبال لدمني أرانتنا بيلدان. والله ونيا فان بين خنوندي سببا ilmaan adam kanaani abaarsa jirti sinja bolayan ki ya islaama. Ya ilma adam nurra ta'i sinja cha jirti rabbi ladan. Ya ilma adam khadira lala wanni makhluqni afan bayna bolayan ki ya islaama. Ya ilma nama maasiyat jirtu radiya bi sawba khayti rabbin qatil busayra sawba diliyati hujjatu فالذنوب يا عباد الله يا قبر يا ربي يا قبر ربي بالدليل سبب الشر والفتنه سببا हम दूसरे तेरे गमसी होती सबा फितना से रब पूछती जान दो बदलीन तो रब ले ये इस्लामा कैसा बुकाना में मैं इस्लाम अंगी जो रोकूं कैसा बुकाना मैं बुकान है बुकाना मासियार रानी बुकाना मासियार तना गावान इसी दूर मासियार रा गुद्दो सी तो कैसा गद्दमने वलिल्लाह लवान मासियार वांग गुद्दो ताते बोले ये इस्लामा. فالذنوب يا عباد الله يا قبر ربي يا قبر ربي بدلين تو سبب الشر وفتنه سوبا هم تسرت يرغم سيسوتي سوبا وانم تسرت ملفتي جان فتنة لي وان سربو سراي جان دلين دبا. الذنوب والمعاصي فما الذي أخرج الأبوين من الجنة. يا سبحان الله ميرا كيف تقول بيت قولي بدلي تناتو ما سياتناتو
أبا غيث النبي الله آدم صلى الله عليه وسلم وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صلوات الله بوسط الدبن بره مثل على النبي سببا دلي تناتو سببا ماسيا إني وجتين مالف ماسيا إني دلقة مال مغربين نياتين جنسا نياتي بر أكسبا سببا سنتو أبا غيثن هذا في أبا غيثن اللي جنة غيثا باسي سببا ماسيا دلقوتو بلين كي يقسلاما وما الذي أخرج إبليس من الملكوت السماء من الملكوت السماء دوبا مالي جاي المنما سبب مدلي أتي أرد لقدودنا سبب مدلي أتي وجدتوتو سبب مدلي خناتو إبليس دبي تاني إبليس دربما ربي سنين راهاي دو بلين كي يقسلاما إبليس كان اللي ربي راهاي دو جنة تكالتشو كم نابر إبليس كن شيطان نابر شيطان اللي مالتو وعليكم السلام ورحمة شيطان اللي مالتو ملائكة غيثا بس سوبا إني ماسيا هججتو تو بلين كي يقسلاما سوبا إني دلي دلقوتو أمتا جتشالا سن كيسا باسه ورّا جنة آتاو لبو خيسا أكا ورّا جنة آتاده سوبا دلي إني دلقيتو إتش باسه جانو بلين كي يقسلاما ومن أعظم عقوبات المعاصي والله ومن أعظم عقوبات المعاصي سوبا كتاب دلين قبض الرأي يا المنما يا أبوليتي يا أبوليسخيا ما دلي خيسا جرور رهابو كانو يا خسوبا دلي تنران تنزل سمي كوكويس يا أبوليان كي خيسا لما ورد شيفسا ورد خيسا قبان كي نجيده دشي تنلين جيدو ربنا هاتا يسبوليان كي خيسا لما ما هر كل كبي تروبات تنلين خدنا أبوليان والله بكجب دك كواملين سنينجا أنا في خيسا خربين راكب ولو نبينا أبوليان كي خيسا لما نبينا إنجي أسكيسا قبري تجيرو نبينا خربين راكب ولو والله هدو جلو دوبا سنيف تروبات أنا سكجاري كلا شو قبضنا أبوليان كي خيسا لما أبو أبوليان كي رحمة ساخنا دشين نوابوس رحمة ساخنا دشين نوابوس ورا رحمة نسا دشوا بيو في سامي والله خيسا قبان نسا جيد ربنا هاتا يسدوبا ورا رحمة نسا بيو ربنا هاتا يس على منا خيسا رحمة ربي سني هابوس على منا خيسا ربي رحمة سني هابوس خدلادي على دلي دلقة سوبا سادين دلي سادة چیزمی کو کوئی دخل لے ربي دلي رهادي بس ربي دلي رهادي بس سنيس أناس خدلي رهادي بربي نهاتا يسدوبا سوبا ما سياد دلقموتي دچي في سامي کو کوئی دي جنة برا كسبا خيسا كأني لين کو کوكه أكرب بيمبينه نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم قويا كيا وما نمني أكرب بالرافقات يا رسول الله صلوات الله وسلام عليه يون يفهم أقول سنيت والفرد يدو يفهم قويا كيا وما نمني أكرب بالعالمين الرا سبحانه جل في علا मैं नमनी रब्बी राफा गाते निया फे अब बोले सकिया या बोले दिन मैं खसारान चोली निकलती या बोले सकिया रब्बी आलमा गुद्दो आखना गिजे फिर रासी बगे से खसारान चोली निकलती या बोले से वरा रब्बी फिर दे से रब्बी से हाथ आए सुदबो वरा रब्बी फिर दे से रब्बी नो हाथ आए सुदबो नमनी अक्काम गुया के हमारा रब्बी राफा गातु ये रसूल बरेदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमा अक्काम कल्बी को गोई दूती जो बोले ये के इस्लामा माशाअल्लाह अर्रांतना دلين قلبي تاني كوكويس ديتي دتشي وندو كوكويس جرتي دبي ربي في رسول الله تنر ولي الله بكم نابر ولي مسوت ما ولي جتشون كم نو ولي هم كم نابر على جلوس كمان جلوس ولي على جو كم نبليين كي إسلاما ومن أعظم عقوبات المعاصي الرجود ده دليتي كتاب دلين قبض الرأي لقى ما أبلي سقيا أنها تطفئ نور القلوب تطفئ نور القلوب يا سبحان الله كتاب دلين قبض الرأي لقى كتاب دلين قبض الرأي همين دلين قبض الرأي أنها تطفئ نور القلوب والله دلين توني إفاق البسر علام سيتي جانو بلين يا إسلاما إفاق البسر علام سيتي نور إيمانا نور إخلاصا دلي سر راغوتي ورا نور إيمانا في إخلاصا دلي ترانتان ربي سنهاتا يسدبو أرى نور إيمانا في إخلاصاتو دلي نوراته مسجد ربي ذاتنا نكنا كلاتين سينجاب بلين نيسبه والله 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 هايا وأنا بهريرة أسرتي حديث عجائبات قاسفته أنا بهريرة رضي الله عنه وأرضاه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن المؤمن إذا أذنب كانت نقطة السوداء مؤمن نجي رسول ربي صلى الله عليه وسلم مؤمن يقود لاوه
مؤمني تكو يقود لي دلقه إن المؤمن إذا أذنب يقاد لي دلقه كانت إسرني تاتي نقطة شابا وهي تكا قلبي سارت تاجي مؤمن لك زي دلاو ما شاء الله مؤمن لك زي دلي دلقه والله شابا وهي تو تكا وهي تو دبي وهي تو قلبي سارتي ومما جي رسول الله صلى الله عليه وسلم تكا وهي قراتي وهي تك في قلبي ساخيستي فإن تاب ونزع سقل قلبه يوني في توبته أرارم ربي ساخدت مؤمن أبا ربر مؤمن كسر ربي ساعتايس مؤمن يقود لاي قبر ربي أرارم ديبو يقوني في ديني دلقه مال تورتي أركم جنة مؤمن شابا وهي وأن قراتي وهي تكاتو قلبي تقع وهي قراتي وهي تو قلبي سارت أركماجي هايا يقوني في توبته يقول قبر ربي توبة ديبه ونزع سقل قلبه نيو قلبي إنساني كل لويتي آمني سا قلبي إنساني أفلتي يا رسول ربي صلى الله عليه وسلم وای ماشاءالله ادوار ونی کتی عبادت را نمه هده علماء ونی مال جان سیته نمنه حلقن که صلاتو ددمنان صلات گویات صلاتو ددمنان حلقن سوم حلقن ابچا بوله گویا سومن ان اولو ددمنان دلی دان هدانی دمه جانو بوله ين کی اسلام ادو سببا دلی تی فر هدمنه مسجد ربي رارنچ جرابر برنامج خجچ جروان كان هايا كلا بل رب سبحانه وتعالى مالجا كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا بل ران والله وني قلبي ساني دكنيس امته نملت ايها نم ربي تي نمن كنا وني قلبي سا دكنيس ها گوگه سوبا دلي ملن گرتي يا رب سبحانه وتعالى ابو دلي تي يا رب نغرا تفسنا بل يك اسلام ور دلي ساني تكو في گدو رب سبحانه وتعالى من كنا دلي ذا قل الله جام من كنا بي ربي سناتا بل يك والله لازم سنيف دلي رافغاچون دركما والله دلين همينيا روني نو تيجرو اسي دو بل يك اسلام والمعاصي من آثار وللمعاصي من آثار القبيحة المذمومة من كيفدو وجي جرامي وجي جرام وجي ما شاء الله دبي أجايبات كثير في دبا وللمعاصي من الآثار القبيحة المذمومة بالقلب والبدن من كيفدو كا سوبا أستعدلين همينيا دلين سر في الدراء جاندوبا عامني خيون دي سفوكوته ما شاء الله كامني قيسي هماتي سفوكوته تعارب بيقولوا دبون سوبا دلين سر في الدراء والبدن كامخه في الدنيا والآخرة أتي الدنيا آخرتي نما فوكوتا تاتي أرجمون سوبا دلين أتي دلوي دوتي جانو بلي يا كسلام ربي سفوكسه يا الله يا بلي يا ونك نمر فجسني جرتي ربي سي هميسه بفاسوراته نما حفلين تاتو نما ألفاتا سفيان الثوري عليه رحمة الله قابت كم جيسة سفيان الثوري عادت الذنوب قابت كدليت يتعايد لكايج سفيان الثوري أبو الرئيس كان تيدت أبو والله إسنيس والرئيس كان تعالو إلمان كيسله والرئيس كان تعالو ربي سناتاي تقبل يا كزاما سفيان الثوري عليه رحمة الله ما جيسة قابت كتايد دليت يلكاوي يجلج بدلين تم بعال عبر بعربين بعابر أبان فرق عبر ربي يا كزاما بعال عبر دلين هبو دلي تنكمل تكنت لبون تم فايتين جابر بلي يا إسلام ما شاء الله وعليكم السلام أبو ربي دلي تني سنا عجيب بيسيس لا آمين جت تني بتنا آمين جا أبو دلي تني سنا عجيب بيسيس ورد دلي تلقول لي سنا عجيب بيسيس أبو ورد دلي على تلقول سربي عجيب بيسيس حالتين يا فباخ يا تدلي رافقات ربي لو هاتا يسدوا إسن كأجرو خلاص ورد دلي راكل كلاه دلي راكل كلاه نزيف كل تفول رامان ده ربي سياتا ربي سيهاتا يسدوا دلين تون همينيا كاما في قلبي رتي سيار غم سيفتي وبلي يا اسلام والحمد لله وني ار غوغو كنو غدي سي اسي مالنجرت والله بالله تالله دوبا بليان فمن آثار الذنوب حرمان العلم يا سبحان الله أما تعجائب في دوبا نيني مموني نيستا نيني مامي أبو تعجائب في ده ما ور علمي فيتنا كنا بس علمي ربي ني فيتني يا ربي هي خطاب ربي ني فيتني برچو وही दुल्लोम नहीं इतनी वही उम्र नुखते इतनी माशाअल्लाह हाय अगे फटुगा नहीं फैता नहीं में हाय रब्बी ने हरकत कैसे को बाप तंकन खिताब साथ ही निसना का बच्ची सो बोले ये कि इस्लाम मैं कजेरा के हासिफिन मा फमिन आसार जुनूब हुरमान इल्मी रब्बी दिलिन हराम से रगोती जानो बोले ये कि इस्लाम
akka ati ilmi hin barre si gooti diliin si hidhaaniiteeti akka ati kitaaba rabbii dhaga'uun feene si gooti yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya akka ati kitaaba rabbii maaddaa araashii haa taatu majlisa haa taatu akka deemtee hin baranne wanni si dhorku maali wanni harkaa miila siidhee siin ta'u maa si yaada obboleeyyan dubbiin tun dubbii laaftudha kasaaraa isiin nama muddulaale kaayaa obboleessa kiyya obboleessa Sufyaan Sawrii sawwayin biraan kutuu qeebar itti si deebi'a Sufyaan Sawriin taa'eeti dilii isaa lakkaa'uu eegale duba yaa rabbi ta guyyaa kana dalage jeeti irra boo'ee rabbi kadhate yogguun diliiti yaa hundarra lakkaa'ee rabbii kiyyarra kadhadhee bakka sanii ka'u ni na falladhee je Sufyaan Sawriin obboleeyyan kiyya keessa lama maasha Allah warra dilii akkasi toobatee haffalloome rabbi si haa taasisu duba anaa fi atis warra dilii irraa haffalloome rabbi nu haa taasisu آمين يا ربي آمين ورث أباس أنيت ربي رحمتك إيسا غبار رانك من ربي نواتاي سدوا آمين يا ربي آمين أبو رحمتك أن ربي لفن نوابوسو رحمتك ربي لفن نوابوسو رحمتك أماكل ربي لفن نوابوسو رحمتك أماكل ربي سني هابوسو رحمت إخلاص ربي سني هابوسو رحمت إيمان ربي سني هابوسو رحمت إيمان ربي نوابوسو آمين يا ربي آمين رحمت رزقي كس ربي نوابوسو رزقي منا كيسن متمدت سني هاغو تو بوليان كي إسلام سنيف غيان الرا غيوما خلان كيسك قبلمت اكسمي بلين الذنوب تورث الذل وتدخلك تحت لعنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ميلا كيف تدبي عجائبا الذنوب تورث الذل الله اكبر ويدب ما عجائبا فيديو بلين كتابي ابو ورق ربي سياتا سدبو اكم جيسه ان الذنوب تورث الذل دليل تكينيا سيدال شفتي جانو بوليان كي إسلامه ما شاء الله دليل تكينيا سيدال شفتي يا علم آدم يا حالتي يا أباخي يتدليل خيسا جرتو خيسا بوك كيدوبا والله أنا في هذه دليل خيسا هابوك كانو بوليان كي إسلامه جنة ربي الله وني سيهونجس وني ور جهنم قديش سباسو ما سيانو تدلين نملين جرا بوليان كي إسلامه الذنوب تورث الذل تكينيا سيدال شفت جاندوبا أماس ميوان دلين نمال على شفت سيفيني معنا كيف دو وتدخل تحت لعنة رسول الله صلى الله عليه وسلم دلين توني أبار سنبي جل سيقل شفت جاندوبا أبار سنبي يا سبحان الله ورا نبي نبارك جرابر هنجرو خطابات جا أبارس ربي في نبي جل سجل شتي ولا ربي نقارامة كي صحابة سجى أبارة جرامي دلنا تدو جتو سنجل سجل شتي ميت كينيا سيولي نجرا بليجين كي إسلامه ميت كينيا مان دلنا من أيتو ونمان أك دلي تكينيا نمان أكون نجرا بليجين كي إسلامه ومن آثار الذنوب في الثمار ما يظهر من الآفات هنو لقيفدو سوابا هم بيني دلين كابدور راي midhaan isin facaaftan isin duraa goggoysuun midhaan ati facaafte boqqolloon bishingaan ati facaafte roobni raakkattee isiin gama goggogaa deemuun sababaa ilmi aadam kadhiiraa lalaa dili bobba'eerraa yoo obboleeyyan kiyya islaamaa sababaa ilmi namaa dili bobba'eerraa bishaan roobaa wafi samaayi rizqukum وما توعدون يا رب سبحانه جل في علا وفي السماء رزقكم رزقين تيسن نياتا دوغاتين تيسن سامي خيسا يرتي يا رب سبحانه وتعالى بلين ورا ربي بوسف ربي سياتايس ربي سياتايس آمين جتامي ربي سياتايس ورا ربي رزقي سامي رابوسف ربي نواتايس رزقين تيسن سامي غوبا يرتي يا رب سبحانه وتعالى بلين كي يا سلام ربي كني بريدان هايا رزقي سامي سورس منس راكبو دلي آتي هوجت جرتوجه رزقي سامي يسرق أبديتي ميدان كيدي تعافات بوستي جان دلين ترى بليه كي يا إسلامه أكو ما عرّ ملة توكان أكو ما عرّ جروكان هايا يا سبحان الله يور ما ده بين دبين بريد دوبا غابة تكو وانا جاي بيسرتو سواباديني تي نبر كاتي رحمة عزيز دبول أكسبا سواباديني أبو إسنو ما كاتو في جروكان رب رحمة بيجا هابو سو بليه كي يا إسلامه آمين جتني في آمين إسني آجو إيه ربي رحمة بتوكماي تزيغو دابر خانا دوبا غافا نبي الله موسى
صلى الله عليه وسلم وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم نبي الله موسى خيسا زبنا سا خيسا قاتي روبا كن جباتے تو بولے کہ یہ اسلام نما خمت اور باتم علماء نما خمت اور باتم یول لنی جانی نما خمت اور باتم یوئی قابتے جماسا درب نبی اللہ موسى صلى الله عليه وسلم وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم أهو صلوات أو تبدل ما شاء الله أهو ربي صلوات أسني على بس وندبوا أسني بتقارنها ها إيه سني جوات متى كل فرد جيب صلوا أكنا خبر شيطان ما هو ينافسني بر أكسيتي نبي الله موسى برجع دابر كسيمي صلوات ربي وسلام عليه وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فرته دي ربي دوبا أوبا صلاة استسقاء صلاة نجى يوجود ربي نبي الله موسى صلوات ربي والسلام عليه خلاص سنة دوبا يوجو خلاصو دوما يصير دوران سميرة جرتو سميرة ديم تو بقول يا كسلامة دوما يصير دوران سميرة جرتو يا ربي خينيا أو سمسي خلنا يا خالق خين دوما يصير دوران سميرة جرتو سميرة ديم تو يا ربي مال مجيتي أدوني سوتي جبهة دوبا أدوني سوتي جبهة دوما يصير سميرة قط يا ربي قال سمسي خلنا دوما يصير كت أدوني سوتي جبهة يروكم أكثر ربي سبحانه وتعالى موسى وجنود بدبر يا موسى نما عمت عفرتم دليل هجج بن نما تو كوي چا سما كبابر نما تو كوي چا رحمت سما غدابر ور والله ور اسلام خاص جرو كان اي تدچي في سمي ربي رحمته كو ربي سحتا يسو بل يا اسلام نما تو كو في ربي سما كبا يا خدلي كيسا يتو دليل كيسا بوكاي والله اني ستيس نيسا بيا بل يا اسلام اون أكاسيتي نبو كانامي وردي نسائن رابو كيرا بينا نارمي ربي سياتا أكاسيتي وبليان يا موسى ندقى يا ربي سبحانه وتعالى يا موسى ونين وجه بيسه دوم يسلي قسمي رد رانجيرو أوفيف نما عمتا عفرتم دلينا الدلقاتو نما ناولولات رجلا نما سلف كيس حباسي يا موسى الله أكبر نما سلف كيس حباسي ين سوابا نما سنيتي فين إسنين كيبالين خلاتي سن دوبا يا ربي ميك كبي باسنا جن إتلا لبي نمني قمني ترباتم يا ربي خيا أكمل ندا قادو بسقلين تيجتون تكودا إتلا لبنا ندا عادي تومال لبي ناتو سيتي جاي ساجي ربي سبحانه وتعالى بقول يا كسلام أكسيتي نبي الله موسى إتلا لبي يا أمة كينيا نما أمة عفرتم قودو ربي ولا لا ترجلا نما أمة عفرتم ديني ربي دلقات ترجلا سنية ربي الرحمة سانو راكبه يا نما ندلي تيت ربكي يا نما نخون نخي صحابي جندو نبي الله موسى صلى الله عليه وسلم وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أكاسيتي دوبا نمني تو كمبانيكا بيتا سال عليه مرغا سال عليه فولدور عليه هدودو عليه نما بور أمنان نمني سن إفبيخ دوبا يا أباخي يا بلي يا كسلامة نمني سن إفبيخ يو نما خنا كيسة تيجي نين كأنا واجب بقول يانك يا إسلام ماذا كيا بقول يانك يا قبل تربي يون نما خلا خيزة تمشي به نما دلا خلا خيزة تنين كأنا ما كمين تا سوابقي يعني أنا إفبيخ جرا برا بقول يانك يا إسلام سوابقي يا ربي روب اللي هم تراكبته ما أكمين تا جيه توما خارو كرو دمنان قطعه وشو سامته تيا غوغته غوي ستيكا به يا ربي يا سوابقي يا من قدو في جولة تيكو بيلدات نكمين يا ربي رحمة أمتا كنا أبوس جيه كلته بقول يا إسلام يا ربي سوابقي يا أمتا كمين جيه بويه كلته أكاسيت توسمه إني دعائي سنون فتاتين ربي رحمة دركم كله بوسه بقول يا إسلام الله أكبر الراس ورك كسر ربي بوسه ربي نوعته يسوع نبوسه مون بوس ربي خيوي شكتا ربي خي شكتا والله ربي سيبوس أكاسيت ربي دركم كله بوسه نبي الله موسى ربي ديبه ما جنسته يا ربي خيجا نما كنا نجار سيسي جن سينجر سيسو جم موسى ربي سبحانه وتعالى بقول يا إسلام نما إيه أوسو إني دليل دلكو جروس أتره ماذا كيف يا بوليس خي نما أوسو إني دليل دلكو دليل ساس نيسا ستره أران تنا إيه إني توبة كم خي ديبه أكمل تين نما خي ستيجي باسه إيسا كانه إيسا جينو بقول يا إسلام मेरे रब्बी कहीं अर्जुमा साला अब वो रब्बी और अर्जुमा सा कहीं अर्जुमा सा संकट ने रब्बी नहाता है सो बोले क्या कहता अर्जुमा रब्बी रावर को उधर कर वल्लाह वर रब्बी ने त्या अर्जुमा सा तू बशक को रब्बी नहाता है सो बोले क्या कहता रब्बी का कनात
ربي سبحانه وتعالى كانت صوبانا ما تقودي في ربنا الدنيا قوتوني كبا بيا قوتوني كبا بليان كي يا إسلام بوبا أنا تفهم بلّي تجراو أران تنمو أنا فيت ولمان تببانة جرا كل يشوفي متى علمنا ما أران تنا لفا في دشير سامي في دشيرتيس ما سيا كوفت يدو مبليان كي يا إسلام إنوا كله سخنا رتي والباتة تنافع إنوان تبنون كم نقول ورد لي كيسابو كربي سياتايس أبو ربي نو آتايس أمي يا ربي آمين أمي يا ربي آمين ورد لي كيسابو كربي نو آتايس يا ربي أمتك ندلي سانين عديسيف يا ربي دلي سانين عديسيف يا ربي أمتك نحال أباك يا خاص كيسة جلو دلي سانين عماريف يا ربي أبو ربي سنا عمار ربي سنا عمار كعلى جلو لي ربي نو عرموف سوبار دلي تانيا دي ربي نو كابيني ربي نو عمتنو هاقول ربي رحمتنو هاقول سني ببليان كي يا إسلاما دلين تكيني دنيا في آخراتي جنة بليان هايا سنيف هايا وانو تدلي تلكاين تدلي غرغدو تاتجر يبقى تنسي سمين نايم وانو تدلي تلكاين تنم نكوني تكيسه تملالو تنسي دلي غدو مهنيو نايم اركباسه لكن ما اركباسه نايم اركچو ملغا نمي نايم نجرا وان نتدلي تلكاين تنسي دلي غدو ما شاء الله ما قاچرا انجل كبودي ماما دلينغا دلي غدو رايغا لا بركاسيمي هايا وان نتدلي تلكاين تدلي سي غدو انجرو نمي نايم ها شركي ما شاء الله تبرا هرتير ما نبنو تبر هاتا تو بتاتي تاني سنجة تروندني تاتي غرومو تانو تدلي تلكاين تان دلي غدو وان دلي غدو تاتي جردو اسي سمالي الجم بين الصلاتين صلاة ما كنا أزري تكملتي بيجوم تيسي تو ما كمل جمي كورو جانو بليجان ها بكتنا غامبا أما سني كده كيجي صلاة ما ربي كنا كم بيجتا كنا كن خن ما بيجي جرتو سببات كملتي جمي عصري بزوري ولدا فيدو مغربا بيجاي وای ما شاء الله मैं दुब्बी तो मैं गल्ला लगा صلاة ما كنا كمل جمي كورو لا جان دوبا أكو أما سني كده وانو تدلي تلا كان تدلي كدودات قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من جمع بين الصلاتين من غير عذر فقد عاتى بابا من ابواب الكبائر نمني سببات كملت صلاته كم جمي غده اولاد لي غدو بنته رسول ربي صلى الله عليه وسلم ها نمني سببات كملت سبب مت كملت اكم صلاته كان ولي رفيده والله هلالي دي لي غرغدو بنته يبل يرك يا اسلاما مي خساران سيولي نجرتي لا حول ولا قوه هايا امس وار رحمه ربي نخوت الرايو بل يرك يا اسلاما منو زكاه كنو لبو صدقه كنچو صدقه مسكين يوسي بربي له يو زكاه كنچو بات كبينول كوفته تيسون كن خيسا زكاه كنچو بات قاطي امه بوفته کو بقبار دي ابا كبينيا زكاه كنو دبو دماس مخيلا وان سفرن يرسو وانتو تروبن وانتو رحمت ربي نخوتن دلينو تي اوسو دليتين ايغن غرغدو تاترا مي مال فالان جچجل سلانم ما جمي غوتكون صلاة برغزي بيجبرات ديم تفا جمي غوت مله اوسو بيجتيسو انا كان سببتو كملت صلاة يو جمي غوته ولالي دلي غرغدو بنته ابو ربي ولادي دلي غرغدو ربي راحاچ کو بلے يا اسلام والله العظيم كيسه يران سرينجا متى غير راخاسه سنيف زكان صدقان كان دور كون امس وان دلي غرغدو راي اكسما صدقان سنة لا بيخي زكان مو اوسو قبدو يوني في دور كته والله دلي غرغدو سينجا بلے يا اسلام يوم كم نمو ماتمي نما كبرتي واجب ابرسينا كسيم زكان هايا زكاه في صدقان تمبر كبينو مخينا كيسا وبركانو كيسي ور اورمي في فياساني في رزقي ساني كيسا ربي بركه خايف ربي نو عطا سدبو وان بركه كبينو كيسا سيخاو بلين اتيسي دور كونو وان قاتي رحمت ربي سبو سدبو مخيلا وان سفر ريزون اماس اسنيف كلامي ونين جوكون سنيف دوبا بلين يا اسلاما الرافقاتون ناسي قبد دوبا نبي الله موسى مكانا زانغ سجد
نبي الله موسى كنا من صلوات ربنا صلى الله عليه وسلم وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صدقان كبيني كيسا بركة سيغوتي جنبر أكاس جنبا زخانيس درن أكاسمتي كبيني كيتي فمري تفياتي كيسا بركة سيكيسا بولي يكي يكيسلاما ور ربي نتكنن زدقا في زدقا كنا تربي سياتايس آمين جته يوجوز كنا هجير رانغوتو زخار رانغنتو لكن نتامي ربي ستياغن ربي ستياغن ربي ستياغن ربي سنتي بشاك أقول ربي بشاك سنتي أقول دوبا زكاة في صدقان كبيني كيسا بركة سيكيسي سيف قدرت اللي أقوله ينك يا كيسلاما كبيني كي خالد قاب تكو جارسا جارتي نبي الله موسى تفنى أقوله ينك يا كيسلاما صلى الله عليه وسلم وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم هاتي منا أسمة يسوع أسمة أبوا منا شنات يسوع كي تكو وعيادته يا أبوا منا خيا يتنو أقوله ين أبوا حال منا تينيو تو بتلي تاكنا ربي لو هاتا يسوع أقوله ينك يا كيسلاما تخيل السخاف يا أبوا منا خيا يتن موسى كي يكون نبي الله موسى ربي وجه حاسجر وكلم الله موسى تكليما ربي سبحانه وتعالى موسى دبسه جراور اجي كفنجي كسبا موسى نبي ربي وجه ناسه جراور الله يا ابو دبو خنم عجائب ربي خنف يا ابا منخ يا يتن اسمه بيرچيفتو يا ابا منخ يا موسى ربي وجه حاسجر ميرا كوت ينتنا كوت موسى گيسنا يتن ربي نوغافتو وجه جرامي لگيفدو دبي عجائبات دبيندو كوت يتن ربي دينتي ربي تعالى كأنه قافتو مسكين ما تبوي بيك جرسا يا أبولي يا إسلاما مسكين ما تيسني في الماء تيسني ربي سين راند برسين أبولي يا إسلاما قرر بيتا خيسا فو أجا حنكتي خيسا خطوا عواسني كينيو دوبو نمو يوم أبي أبولي يا إسلاما ثاني اتلاينتي موسى دينه يا موسى ربي كأنه قافتو مسكين ما تنوان نبوس جناني هتاتي مونتاتو يتن هتاتي وانغاري يتن جناتي أبا منا أكاسي كتاني موسى دكان يا موسى مسكين ما نبى أتي ربي وجه دبته جرتا ربي خيمه نوغافدو أكنو درومس أكاسي جري لمن دكاني موسى غافنا موسى ربي ثاني دكان غافته دبو سبحانه جل في علا يا ربي جرقون أكنا غا مسكين ما نبى مسكين ما زليل نقوله मैं अकम थाना रब्बी नुगाफटु नांजानी कभी जेन नुगुआनु मां बेखया मूसा किया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला नबीना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकीसा मिस्कीनतान नीम बेखया मूसा गरुमो एगाति नगावते वग्गा तो कोफनिन दुरोम सा जेनो बोले यक इस्लामा वग्गा तो कोफ तुजारुमानिन कन्ना भी जेन माशाअल्लाह वर्रा हंगो उमरी सानी तुजारुमार खते रब्बी सनाता है तो बोले यक इस्लामा وقعد كوفنين دروم ساجين تشوفوا درايم فردا جيتي خطي إرجاسن أمتي مدوا يا جركان يا ربي يمكن أكنا جاكمي هاني تاتي جانين أكسر ربي باشا كتقول لك بينيا أكسرتي هاتي منا ثملات ربي ملا قلشيفي أماس ديبتي مال جتن يا أبا منا يا ربي ندروم سجا وقعد كوفي كبينيا خنا عليكم السلام إتدلع قشوا كمنا صدق أبي خنا باشا قولوا كمنا ما شاء الله ميلا مي عجيبة صدق أبي خنا بشر ربي نكني بي تو वो हाल मना खाना रखते ले ताकना रब्बी आखनु आमीन जतने भी दरगो इसिन कैसे जतो रब्बी आखनु इसिन का कबूस रब्बी ताकना इसिन हाता इस आकाशिती इतनी दलगे चुकम ना इतने थाते ये अंका बोधु अब्बा मना दिस एक रब्बी नमत तो कोबो दनु रफरो चुता है वार रब्बी जालतुन एला वाला माफी जतेन वन्नी कबेन्या खाना खाना नुफ ताका योगु खाना ने योगु आमता तो किच्चा फिते का बेंजन राखोते नमनी नु तित सदा कच्चा तो अकन लालू जते मैं ना लाला अम्मासु रब्बी बिरतिस दरजा गुद्दनु कब जते तलमदा वन्नी खन्नु वाला मान kana को बकबादु जते रब्बा मन खिया हाय ताते जे नाल मन खिया akasi फुडनी मना खरान तोर बखरा तोर बाली तिव खरान तोर बक्का खराम तोर बतिवल गल बक्कसनी मन गुरगुद्दा तोर बजारन इची न्याता गोडु एगलनीति सर्रातnya tikatarani miskina khara ya unda khara turbana kati tirfunda bashak golani yachi so egalano boleje ki islama akasi tikabeni sani olma dema waggan to kichano suba demu dume nabiyullah musa sallallahu alaihi wasallam wa ala nabiyina muhammadin sallallahu alaihi wasallam waggan to kodumna rabbi da kaduba ya rabbi ga jira kana wagga to kobo dani miskino sayete kabeni raim frode yete ga jardi kabeni sani olma demu jira akami jen jardi qulu واني نتكلم رزقنا نتكلم را مسكينة المنا ما خنا توقف تنقول كوني بشر قولني تكلم جلني أنا كم تين زافور بدأ جينو بلي ينكي يا إسلام إسني قلمه
بشاك تقولني مسكينة خرايا هوندا بشاك تقولني قوسني أنا كمتين أني خالق أكون الرافور داجين ورا ربي نتخني الرافور أن ربي نهاتا يسدبو عرر ربي ورا رزقي في عمري درتو فيا بردو بركة قدولان منا كنا أبو ربي نهاتا يسدبو ورا رامتو قدوا منا كنا أبو ربي نهاتا يسدبو سنيب أبليان كي يكيسلاما سنيب زكاة اور كونيس وار رامت سميت اور كوجن أبليان كي يكيسلاما كذبا هايا فايدة دليل كوفي سنيمتين فايدة دليل رافقات شو كوفي سنيمتو واسقل إسنين راقتا بتاعتي مين فايدة دليل رافقات شون قبض فايدة دليل ديسون قبض نلقيفدو سيفين ما دبو هايا فايدة نمني دليل ديسي ربي رعركتو تدرا الدنيا آخر ربين إسا تولش جاندو ما شاء الله ربي الدنيا آخر ستولش سبرة جان يو دليل رافقات تاكا تلامدا عمر ربي هندي سي جالتي جاندو ورده چيز مين جالت ربي نواتاس آمين نما دليل رافقات عمر ربي هندي فيتي جانو بليان كي إسلاما تصدفا كامني خي ستولت را ربي تن را بريدو تنار كتا جانو بليان كي إسلاما هاي الدور وني مسجد دفونو كوته تنابر تعبر فادا قلبي نما إيمانا في خلاصا جباتي جاندو نما دليل رافقات كابشو جرتاني مي نما دليل رافقات قلبي سا إيمانا في خلاصا تولتي جانو بليان تعبر فا قمتي نما لين حفور فرتي جاندو ركو عداد دارا چينكي ياد عداد دارا وعليكم السلام ورّا قمتي ساني دليل راكل كلويته يادا في ركو عداد دارا راكل كلويته ربي نهاتا يسو بليان كي يكسلام قمتي سالي رار كتي جان تشنفا تجافا مس हम तू नमा फिजी नहीं सी यादून तरफ़ी जला सिवा सजा माशाअल्लाह नमदिली रफ़ा गाते हम तू नमा फिजी नहीं सी नित्याद दूंदा रब्बी जलमा फुत्तु गोले बासा वर्रा हम तू जला फुल्ला से रब्बी नहाता है दो हाँ मेका फारजिल जाफारामी नमदिली रफ़ा गाते रब्बी नम तू दुनिया आखिरा जला इसा बासा जन्ने थतरबफ़ा यादा फिचिंग की हुंदा रब्बी से राचुफा जानो बोले यंग ये इस्लामा नमदिली रफ़ा गाते यादा फिचिंग की हुंदा रब्बी राचुफा जान तसदे तफा रिस्क ले बक्का इन्नी फिर राने ने रब्बी सरा सका जान माशाअल्लाह अल्लाह अकबर नमदिली रफ़ा गाते रिस्क ले बक्का इन्नी फिर राने ने रब्बी ने सरा सका बक्का आतिकुबन कमने रब्बी से आरज़ متى مغينا ربي سنابي چیز ورّا كذا كنا هذا باساتي في المال وجه أجي لك ربي سياتا اسمه ما ورّيني إنك يتبو ركنا بس يا ربي خيتنا خلني هذا كذي آمين يته آمين جي ربي حجي سياجس هذا منا خيتي تو أجي ربي سياجس المال خيتي أجي ربي سياجس أكسيبر حجي رزقي بكاتي كمان كمل ربي سرزق أجن يودي لي رفقات هايا ومن يتق الله رب سبحانه وتعالى ماجي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب يا سبحان الله خاك قرآن ربي مياوني جرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا جبر نما ربي سودات خديري رافقات ربي بكما إني في الراكو بانكم من الرأي رزقي زر زكاجر الله أكبر ويرزقه من حيث لا يحتسب بكا إني في الراني الرأي سر زكاجر هاي سغلف فارجر سغلف فان نمدلي رافقات ربين خراسار رجبه إسا جانر پتا ما شاء الله سنيف تكا قد دندلي رهابو قانون هم سخي جابقيت وني ربي رانو هده ده چیزا می اکلن نو گوگویسه نون له گوگویسه مالی جنو بله یک اسلاما سوبا ماسیات ور قیسا بوکه حواس على جنون له قیسا ده چاس ربي نو آتا زبو ربي سي آتا ور دلی ثاني ارالم میں بھی منا کنا دليل أقول كل لا يبغوا ربي سيعطيش آمين يا ربي آمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته